مرحبا بكم، مرحبا بكم في هذا المباشر، مرحبا بكم في هذا المباشر الجميل من مدينة الدار البيضاء. و bien sûr انا راني في الدار البيضاء و c'est normal ندوز لكم المباشر ديما من الدار البيضاء. الوقت اللي خرجت من الدار البيضاء راني دوزت لكم les lives من طنجة، دوزت لكم الجمال ديال طنجة وديال سكان طنجة، الله يعمرها دار. ودوزت لكم ال live من لوسا، من Tanger Tech، من الفنيدق، من مارتيل، من المضيق، من تطوان، من العرايش، ها مولاي بوسلام. ودوزت لكم les lives ها من les aires de repos، دوزت لكم les lives من les aires de repos. فين كاين les aires de repos؟ في l'autoroute كاين الحمام، كاين الدوش، كاين المساجد، داك الشيء من اروع ما يكون. les lives كامل دوزهم لكم. والمحتوى اللي عندي انايا هو تكذيب الدعايات على ان المغاربة يعيشوا مقهورين. هذا هو الهدف ديالي. انا ما عنديش شي هدف اخر من غير ان نبين ان المغاربة ما خاصهم حتى خير، الحمد لله، وباقي الخير يجي القدام ان شاء الله، وهذا هو اللي كنديروه. هذا هو مكتوبي، هذا هو مكتوبي، هذا هو مكتوبي. الله الله دلوني، دلوني الهم عتقوني، الهم عتقوني. هذا هو مكتوبي، هذا هو مكتوبي، هذا هو مكتوبي. الله دلوني، دلوني الهم عتقوني، الهم عتقوني. علاش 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 الهم والبكا، علاش الحزن والشكا، علاش الهم والبكا، علاش الحزن والشكا، علاش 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 الهم والبكا، علاش الحزن والشكا، علاش الهم والبكا، علاش الحزن والشكا. علاش الحزن والشكا وعلاش الهم والبكا؟ نوض خدم ونوض دمر. ها انت شوف، شوف ها انت ضاربين ال casque ديال الخدمة المغاربه. ها انت راه دابا le pôle financier راه خدامين فيه، ان شاء الله يكون موجود قريب، يكون موجود ان شاء الله. ها وغادي يستوعب الالاف من اليد العاملة qualifiée اللي عندهم دبلومات يبوستيليو على راسهم، يقلبوا على راسهم. راه كان ما يدار في هذه البلاد. وبزاف كيقولوا لي علاش كدوز من هنا، هذه راها طريقي، راه ال club راه قريب من هنايا، وما كاين باس الا وريناكم ان المغرب راه كيتبنى. ها الكروات، ها الكروات اللي en face، ها الكروه الاخرى، ها انت، ها العمال اللي بغيتيها كاينه، l'architecture اللي ما عمرك شتيها تشوفها هنا. شوف، شوف البنايات كي دايرين، ها من احدث l'architecture اللي كاينه. ها انت شوف، شوف ها انت، هذا كنبين للمغاربه، ما عندي غرض انا في القراخير والمغاربة اللي كيشكوا يقول لك راه ما كاين والو. هذا راه le poumon ديال الدار البيضاء راه كتطلع هنايا، سمعتيني؟ le pôle financier من اكبر les pôles financiers في افريقيا وفي العالم اللي راه يطلع. والله يرضي عليكم، ثقوا بالقدرات ديال بلادكم وديال بلادكم، ها والفضل يرجع للاباء ديالنا اللي قراونا، ها واللي علمونا الوطنية والتشبث بالوطن. المواطن ديما كينفع بلادو، المواطن عمرو يضر بلادو، المواطن الوفي ديما ينتج، ما كيقلبش علاش وكيفاش وعلاش انا ما عطاونيش وعلاش انا ما داروليش. هادشي راه الدار البيضاء، لان انا ساكن في الدار البيضاء، باش ما تسائلوش علاش كندير ال live من الدار البيضاء، لانني ساكن في الدار البيضاء. ها الناس اللي ساكنين في شي مدينة اخرى حتى هما يديروا des lives يعطيونا معلومات عن المدن. واخا انا درت تقريبا كاع المدن ديال المغرب درت فيهم des lives، انا ما حتى من المدن الصغار درت منهم les lives. هذا jardin d'enfants، هذا c'est un grand parc اللي بغى يجي يتسارى فيه ولا يدير فيه. حنا دايرين هنا باقي projet واحد اخر غادي يطلع هنايا، هو un autre grand parc d'enfants غيطلع هنايا، منتزه هو غيطلع هنايا، والحمد لله. مرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع في المباشر من الدار البيضاء. هنا غيكون ال busway، ال busway هنايا الطريق ديالو، ملتقى ديال الترامواي باش يدي الناس ال pôle d'Anfa، ال pôle financier، رياض d'Anfa. ها هادشي كنوريوه للمغاربة باش يثيقوا ان الاستثمار غاديين. هناك عده مشاريع، y a beaucoup de grands projets qui sont en cours، وراهم جايبينهم الناس الله يجازيهم بخير، les youtubeurs راهم كيهضروا على les grands projets، راه les vidéos ديالهم راه فيهم quelques minutes اللي بغى يطلع عليهم يشوف المغرب فين راه واصل في المشاريع. وما انا ما بقيتش، انا اللي النصيحة اللي كنعطيها لاصحاب les تيك توك وصحاب المنابر الاعلامية انهم يحاولوا ما يتلاقاوش المنابر الاعلامية في المباشر مع les Algériens، تراقيو les Algériens، لانهم كيغتنموا l'occasion باش يسبوا المغرب ويسبوا ملك المغرب، وكيغتنموا l'occasion باش يتعرفوا لانهم ما معروفينش، والقضية اللي شادينها وهما الوحيدين اللي عارفينها، هذه القضية ديال الجمهورية الوهمية راه ما كيعرفها حتى واحد من غيرهم هما، ولكن هما كل سنة كيديروا مناسبة ديالها باش يرسخوها في الشباب، في الجيل المستقبل الجزائري. راه ما زقلوا حتى جيل، ils n'ont raté aucune génération، aucune génération algérienne n'est épargnée. راه ما غفروا حتى جيل، كاع الاجيال كلهم دخلوا لهم هذه القضية ديال الجمهورية الوهمية. الدري عنده 7 سنين 8 سنين في الجزائر كينسى القضية ديالو والبترول ديالو والغاز ديالو، ويهضر لك الصحراء ماشي تاعكم، وما عنده حتى علاقة بداك الشيء. ومع العلم على ان المسؤولين اللي كيسيروا البلاد، الكبرانات، عارفين انهم ما غادي ياخذوا والو من عند المغرب، ما غادي ياخذوا ولو شبر واحد ما غاديش ياخذوه، ولكن مخلينهم عايشين في هذا الملف، لان هذا الملف مكنهم باش يسيطروا لهم على العقول ديالهم ويجوعوهم ويعيشوهم في الطوابير وما يدويوش. يقول لهم السكتوا دوك يضحك علينا المروك، السكتوا والصبروا معانا، الصبروا مع شنقريحه وتبون. هادشي اللي كاين. Anda mucha coches para aquí. ديك بحال هكا فين تتمشي؟ ما ننساوش باش نبقاو نهنئوا الشباب ديالنا، الاجيال الصاعدة ديال ال U17 اللي كان اتصل بهم مباشرة على بعد المقابلة ديال contre السينغال، اتصل بهم جلاله الملك نصره الله وحفزهم وشجعهم، ومن بعد جا زافت برقية قراها عليهم فوزي القجاع اللي الرجل المناسب في المكان المناسب، ونتمناو ليه طول العمر حتى هو فوزي القجاع اللي حيا لينا كرة القدم ولينا في الواجهة في جميع الفئات إناثا وذكورا، ولينا نلعبوا على العالمية، ما بقيناش نلعبوا على التشريف، مشاركة مشرفة، بل كنقلبوا على اللقب جميع الفئات وجميع الأصناف. المهم وكنشكروا جلالة الملك على الأكاديمية ديال محمد السادس وجميع الأكاديميات الفرع ديالها اللي كاينين عبر التراب المغربي، إنما ما كاينش غير في الرباط. راهم كاينين ومازال يزيد الفروع ديالها، مازال يتزادوا à travers tout le Maroc ان شاء الله بحول الله. واللي بغيت نقول لكم ان كاين un travail de fond. انا راني في الميدان ديال كره القدم، كاين un travail de fond اللي غادي المغرب غادي يبقاو يحسبوا ليه الف حساب، جميع الفئات وعلى الالقاب العالميه القارية والعالميه، القارية والعالميه، بفضل كل شيء كيساهم في هذا الشيء. هناك من يساهم هنايا، راه كاينين les coachs، كاين رؤساء النوادي، رؤساء بالخصوص رؤساء العصب، les présidents de ligue، و surtout ال côté le directeur technique des ligues. Chaque ligue، كل عصبه عندها un directeur technique اللي كيجمع في الجهوية احسن لعابه في la détection، كذلك يجمع احسن مدربين وكيعطيهم التكوين المستمر، التكوين المستمر bien sûr، التكوين المستمر، لان المدربين خصهم يبقاو على اتصال مع المدير التقني و en même temps المدير التقني ديال la fédération كامله. فكاينه خدمه، واكاديميه محمد السادس راه مازال دير المعجزات في كره القدم ان شاء الله، والباقي اجمل واحسن. بالنسبة الانجاز الكبير اللي دارتو الوداد البيضاوي، الوداد البيضاوي اللي جاب التاهل ديالو عن جداره واستحقاق، وبدل النظرة ديال الجمهور اللي شافها في مقابله الذهاب، وخرج بالوجه الحقيقي ديال الوداد، بالاسلوب الحقيقي ديال الوداد، the warriors، المقاتلين اللي خرجوا وجابوا التاهل ديالهم من قلب جنوب افريقيا رغم العراقيل وكذا والطياره، لان نفس الاسلوب ديال القراقيرو، وجابوا ولات عقده عند سان داونز مع الوداد، ما بقاوش يقفروه معنا. ونتمنى الجمهور يساند بكل الاخلاق الفريق ديالو باش ياخذ هاد ال titre مع نفس الخصم، le même adversaire، الاهلي، مع الاهلي المصري. وبكل احترام الوداد ان شاء الله غادي دير المستحيل باش تاخذ هذا اللقب، ونتمنى كل شيء يساهم في تطور كرة القدم، لأن كرة القدم ديال الأجيال الصاعدة هي تساهم كذلك في التربية pour inculquer l'esprit de citoyenneté et de civisme، لأن كرة القدم راه ما تنساوش في إطار محاربة الهشاشة والتذمر واليأس والفقر والتطرف والظلامية والانفتاح على العالم والانفتاح على الحياة والانفتاح على المجتمع، وتكوين شخصية اللاعب الصغير، تكوين الكاريزما ديالو، تقوية الشخصية ديالو في جميع الحالات. Dans toutes les circonstances, on est en train de solidifier le mental et la personnalité ديال les jeunes joueurs اللي كيطلعوا. شفتوا كيفاش واجهوا العاصفة ديال السبان ديال الجمهور الجزائري اللي ما احترمهمش كاطفال، لان قاصرين، لان des mineurs، ما احترمهمش وكيصفر على النشيد الوطني وكيضربهم في المشاعر ديالهم. ما شفناش، كانت هناك عدوانية لا حدود لها اتجاه هاد الاطفال، عدوانية منظمة organisée، عدوانية جماعية ضد هاد الاطفال اللي هما لا شأن لهم بالسياسه، ولكن قحموهم في هاد السلسلة ديال البوليزاريو ديال كذلك بغاو يقحموا، ياك مانيش غلط نقول شي كلمة خايبه، يقحموا، اقحام، ياك اقحام، ها les mêler pour les mêler، ها les impliquer. المهم اعتذر اذا كانت شي كلمة ماشي هي هذيك. المهم المباشر هو هذا. على اي الى شفتوا على ان شيبا مثل بحالو بحال الركراكي الوجه الحقيقي الاخلاقي والاصيل ديال المغربي، فهذا غير مفاجئ ان المغاربة كلهم دايرين هكذاك. المغاربة ولاد الجذور، عندهم جذور وجذور في اعماق التاريخ، او هذا ماشي غريب على المغاربه، المغاربة اللي كينشروا الحب والسلام عبر العالم. ما كينشروش الكراهية والحقد والحروب. هادو هما المغاربة الحقيقيين. راكم شفتوا رغم شتي ها كينشبوا فيهم رغم les menaces ورغم le harcèlement ورغم بزاف د الامور داروها لهم باش يعصبوه باش يخرج من الكلام، ولكن بقى محافظ على le tempérament ديالو، حافظ على الهدوء ديالو، وتعامل مع الصحافة بطريقة مهنية احترافية اعلى درجه، وكمل ال mission ديالو والمهمه ديالهم accomplie 100%. تاهلوا la Coupe du Monde، وهذا شرف لنا وشرف لهم، ونتمنى لهم المواصلة في نفس الاتجاه وبنفس الايقاع حتى يكونوا ابطال الغد ان شاء الله. الشيطان ما عاد منه هو الشر بعيني، دير الخير وقرب منه لا تلقاش تسال عليه. الشيطان بعد منه هو الشر بعيني، دير الخير قرب منه ما يلقاش تسال عليه. يا دنيا أدوب عينك يا دنيا، يا دنيا أدوب عينك يا دنيا. الشباب ديما راجا، ديما وداد، ديما مولية وجدة. ديما جميع الفرق المغربية، احنا مع جميع كويرية غيكونوا في المستوى. ايوا الشيطان بعد منه، راك عارف الشيطان شكون هو، اتساع. كما قلت لكم خص الاعلاميين ديالنا المحللين يتفاداو الوجوه ديال البوليزاريو، الوجوه ديال الخراقيرو، ما يتلاقاوش معاهم في المنصات الاعلامية باش ما يدوزوش المغالطات ديالهم والميساجات ديالهم الكاذبة المغالطة والدعايات كذلك، لانهم هما ما معروفينش وما يعرفهم حتى واحد، والقضية ديالهم مدفونة لانها ليست قضية، هي افتراء، هي مغالطة. C'est des mensonges, c'est de la création pure et simple. Il n'y a jamais eu une république sahraouie qui n'existe. Hein. N'a existé que dans l'esprit des Qarakiro. Et aujourd'hui, ils font tout pour l'immortaliser chez les générations, les jeunes générations à partir de 4 ans. Du moment يتعلم يهضر يحيد ال biberon واليوم باش يعلموه شي ثقافة ديال المعقول، كيعلموه كراهية المغرب، ما كيعلموهش انه يولي انسان حر في التفكير ديالو، انسان عايش بالحرية التامة بالتفكير ديالو، بل يكون يتسنى جميع التحليلات الكبرانيه ديال القراقير. Donc ما تعطيهمش فرصة لا في التيك توك ولا والو، نهائيا ما يطلعوش عندكم نهائيا. انا درت واحد، طلبوني الدراري، درت واحد la page compte تيك توك، ولكن ما كنخليها خدمته، ما نطلع حتى واحد نهائيا، وماشي monétisé، وحنا ما كنقلبوش على الفلوس، لان شي وحدين قالوا راه كيقلب على الفلوس. يعني pas monétisé، ما دخلتوش، ما درت ليه لا AdSense لا والو، بحالو بحال le compte la deuxième chaîne، راه ماشي la deuxième chaîne تيك راه ماشي monétisée، راه ما فيهاش l'AdSense. اذا هذا المباشر راه كل مرة كنقول لكم، واخا كتشوفوا la même chose، لان باش تبين اليوميات، راه ال concept ديالي هي يوميات مغربي رجع من الجزائر، ويبين الفرق بين العيشة لهيه والعيشه هنا، في الشرق وفي الغرب فرق كبير ولا مجال للمقارنه في كل شيء، لا في اسلوب الحياة المغاربة ولا امكانية المغاربة ولا مدن المغاربة ولا البنية التحتية جميع انواعها. Il faut pas comparer، c'est tout، il faut pas comparer. D'ailleurs ما خصناش كومباريو حتى في العقليه، les mentalités c'est différent، complètement différent، لان العقلية la mentalité كتخضع المسار التاريخي. La mentalité, elle est soumise au processus historique, le cumul historique de chaque nation. Nous sommes une nation qui a un processus historique continu, jamais discontinu malgré les colonialistes. Hein, un processus historique identifié. D'ailleurs, nous avons chacun à son identité précise. عندنا هوية وعندنا تاريخ و l'identité، والشخصية ديالنا مرتبطة ارتباط بهذا التاريخ اللي هو كيولد لك ال patrimoine. التراث ديالك هو وسيلة للتعبير عن الهوية وعلى الاحقاب التاريخيه. Donc حافظوا على التراث المغربي وحافظوا على الهوية ديالكم بالحفاظ على التراث المغربي، ودافعوا عليه ودافعوا على كرامة المغربيه، على كرامة المغربية وعلى احترام الرموز المغربية وعلى ملك المغرب وملك المغرب، ها لانه هما كيبغيو يضربونا في الرموز، يطلقوا الدعايات، وما نعطيهمش l'occasion انا كاع يطلعوا معايا في اي قناه، سواء ما يطلعوش معايا وما يديسكيتيوش معايا. علاش انا نجيبهم؟ لماذا اقناعهم وهما عندهم عقلية داخله في اطار الملكية المشتركه، عقلية مشتركة بين جميع المواطنين، وهما كيفسروا انهم متحدين ومتلاحمين، بينما هذاك lavage de cerveau، un endoctrinement، un conditionnement، ils sont conditionnés pour répondre de la même façon، pour réfléchir de la même façon، de vivre de la même façon. هو باش ما هضرتي معاه، لا جاوبك خدور، يجاوبك هواري، يجاوبك موسى، يجاوبك بلومي، يجاوبك اي واحد، يجاوبك نفس الجواب. Alors n'attendez rien، rien de positif de cette mentalité endoctrinée، conditionnée. و d'ailleurs خاصك انت تقوي راسك باش تقوي المغرب، تقوية البلد بينا هنا. شتي هاد البيس هذا، لا لقيتيه تماك، هذا climatisé double bus، هذا ب l'accordéon، ها هو هذا، ها فيه الويفي، ها تنوريك الويفي، ها هو هذا، شوف ال wifi en bleu هذاك راه فيه الويفي، ها هو شتيه فيه الويفي، فيه ال climatisation، ها مكيفة، ها المكيف. مرحبا بكم. هذا concept ديال الواقع، ماشي ديال المواقع، ديال الواقع. من المغرب كتشوف جمالية المدينة رغم ضخامة مدينة الدار البيضاء، رغم الكبر ديالها، رغم الكثافة السكانية، فتبقى مدينة نظيفة جدا. والرباط ما نهضروش عليها، الرباط او الرباط راه la propreté ها partout فين ما مشيتي في الرباط. اما لا دويتي اكدال وحي الرياض والسويسي، وشوف دابا المشروع ديال ال tunnel ديال طريق باب الحد. راه كاين مشاريع بزاف، وحتى حنا راه كندير، حنا راه النهر الصناعي راه قربنا نساليوه، ام الربيع واد السبوب وركراك. ام الربيع واد السبوب وركراك راه تعطل علينا غير بحيث تركيا وقع فيها الزلزال، كناخذوا من عندها ال fourniture ديال les oedocs، الانابيب، تعطلوا. ما كان حنا كنا شنو الملك un grand projet géant géant un grand projet. المستقبل هي الحفاظ على المياه العذبه، المياه للشرب، المياه للسقي. المغرب خدام الى الامام بالمعقول، ماشي بالشعارات. وحنا عندنا حنا نحسنوا الوضعية ديالنا باش نساهموا. Bien sûr التنمية راها مسؤولية اي مغربي، راه ماشي غير البلاد. اي مغربي ينمي وضعية المعيشية ديالو والحياة ديالو راه ساهم، حيد واحد العبء على البلاد. Adelante, adelante, señor. Espera, espera. Anda muchos coches para aquí. ال live ال live ال live ال live ال live. شوف، ما نقدرش ندير انايا واحد ال documentaire. هادو راه les documentaires هادو، انا ماشي spécialiste في documentaire، هذا غير témoignage visuel، هذه شهادة مرئيه. هذه شهادة مرئية من ما ندوز كنصور وما كنعزلش زعما les meilleures séquences ولا شي حاجه. كندير un live sans arrêt، sauf الا مشات ال connexion ولا شي حاجة كيتحبس شويه. هنا كاينه باب مراكش، كاع اللي جاو من افريقيا راهم مدبرين على راسهم هنايا خدامين. اللي بقى يبكي ويشكي يقول لي انت طلع لباب مراكش شوف les affaires اللي دايرين. هاتا كلهم شادين المتاجر هنايا كاملين. هذه منطقة مروجه مزيان، ها انت كتشوف فيهم، ها هما شتيهم، مرحبا بهم. ماشي حنا عنصريين ولا غير كنعطيو exemple للمغاربة على ان المغرب راه فيه ما يدار، بلا ما تبكي عليا. ها انت شوف راه هما دابا هنايا هاد المحلات راه كلهم هما. هاد الشيء هاد القواس اغلبية افارقه، وكاين عاد اللي الافارقة اللي مجموعين ودايرين des sociétés d'importation، 10 ديال الناس، 20 واحد، كيجمعوا ميزانية 40 50 مليون، وكيجيبوا السلعة من تركيا، كيجيبوها من الهند، كيجيبوها من الشينوا، وكيوزعوها ويفرقوها في المتاجر، سواء هنا سواء في درب غلاف، سواء في الحفارين، سواء في القيساريات. هذا مدخل ديال المدينة القديمة، الصمات هو هذاك. لان المغرب بلد عريق، وفي هاد في اي مدينة تلقى هاد القصبة الملاح. ها هو شتيها هذا، وهذه la tour، المنارة ديال المدينة القديمة. ومن هنايا كاين les bazars، maroquinerie. Maroquinerie كاين غير في المغرب، ما كاينش tuniserie، tuniserie rie ولا algérienne rie rie ولا mauritanienne rie rie ولا libyenne rie rie. كاين غير maroquinerie في العالم. Maroquinerie، maroquinerie هما les bazars، عرفتي البازار هما ال maroquinerie في العالم كامل. تقول لي maroquinerie. ايوا نتمنى لكم حياة مليئة بالفرح، وتحية للمغاربة، كل المغربي اللي كيبغي بلادو واللي دار petit effort باش بلادو تكون ديما نقية وواقفة في الواجهة، وكل من دافع عن البلد، لأن حنا كنواجهوا الدعايات ديالهم. الناس اللي مكلفين الحفاظ على الوحدة الترابية راهم كاينين دايرين المهام ديالهم، حنا نعاونوهم للتصدي إلى الدعايات والأكاذيب والمغالطات. هذه هي المهمة ديالنا، ولا ننتظر شيء أجنبي. وما فين كانوا الأجانب بكري يدافعوا؟ كيدافعوش. المغاربة خدامين كاملين، ال youtubeurs marocains راهم خدامين ما شاء الله عليهم، رغم ما كاين وما كاين حتى شي دعم معنوي ولا مادي من عند الدولة. كونوا هانين من عند المخزن، اللي تقول شي كلمة راه ماشي غلط. اي يوتيوبر مغربي، اي مؤثر مغربي، tous les influenceurs marocains ما عندهم ni soutien ni mental ni moral plutôt ni matériel. ما كاينش فلوس، ما كاينش قال لك زيد ولا ما زيد. حنا بيناتنا كندعموا بعضياتنا. ايه الناس اللي كيدعمونا هما المغاربة معنويا. معنويا حنا ما كنبغيوش الدعم المادي، ما بدنا ما نديرو به. الحمد لله اللي عنده رزقو الله يزيدو، d'accord معنوي. وحنا راه ما كناش كنتسناو هذا يجي من فلان ولا يجي من بلاصه، فهمتي؟ لعل بنادم يفهم ال message. اللي بغى يأدي هذه المهمة مرحبا به، واللي باغي يقلب على شي حاجة اخرى الله يهديه، الله يهديه. D'accord. وهذا ال live هذا عافاكم بارطاجيوه، راه واخا كتشوفوا ديما كازابلانكا كازابلانكا ça fait très mal. صافي كيتسناو هما الفوضى تنوض من الدار البيضاء، كتسناو البلبلة والانفجار الشعبي ينوض من الدار البيضاء. وحنا بغينا نبينوا ان الدار البيضاء يوميا الابراهيمي كيدوز وكيصورها وكيدير فيديوهات يوميا مكالميه، calme calme calme، peaceful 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 town، peaceful land. D'accord. وشوف كيبان لك من خلال كي كتشوف هكذا الجو العام، السيارات، النوع ديال السيارات اللي كيدوروا، البوس، ها انت شوف البيس كي داير، كتشوف الطاكسيات كي دايرين، كيبان لك ان المغرب تبدل واحد، قفز واحد القفزة كبيرة لقدام. On n'est pas en train de créer. هادشي راه en face ليك، ها هو مباشرة. ما تلقاش طوموبيله عندها 30 عام هنايا، ها تلقاش طوموبيله عندها 30 عام دايرة هنا. تدوز طوموبيلتك 5 سنين وبيع، موجود les appartements موجودين، الامن كاين، الاستقرار كاين. ايوا هادشي اللي بغيت نقول لكم راه هو راه كاين، الحمد لله، الحمد لله على بلادنا. كنشكر جميع اللي تفاعلوا معايا. ميرسي موغا، merci Citoyen du Monde، merci ليون ريفير، ميرسي خريبكا، ميرسي المغربي الحقيقة. كلكم شكرا لكم اللي كتفاعلوا معايا ديما، ولا انتم هما العائلة ديال هذه القناة، والقناة هذه راها ديالكم. القناة الواقع، الواقع ماشي المواقع. الموقع حنا محتاجين للمواقع، محتاجين للمغاربة اللي ديما يبينوا جمالية المغرب في الحقيقة. ما كانش الكذوب، الكذاب طريقه قصيرة بزاف. La vie du menteur elle est très courte, il faut continuer dans la voie de la vérité, de la franchise. D'accord. والمشاريع الكبرى موجودة. بغيتوني نديرو برنامج نديروه مفتوح ونهضروا على المشاريع الكبيرة كاع، نحطوا حدانا ملفات ونهضروا عليهم، المشاريع اللي غادية تقلب سفيل على عفيل، بنادم غادي يشدوا الخراخير وغادي بلاصتهم يطيروا. شوف عدد السيارات وعدد، شوف راه الرواج، هادشي راه خاصو مازوت، خاصو essence، راه القضية ما واقفاش. الحمد لله، الحمد لله على هذا البلد الجميل، الحمد لله على هذا البلد اللي فيه السلم والامان، فيه الانفتاح، فيه العقلية منفتحة، ما فيهش المكابيت، ما فيهش التحرش. الحمد لله والشكر لله، ودائما نشكر الله ونشكر المواطنين المغاربة اللي مساهمين في هذا النمو. جلالة الملك على bien sûr هو اللي جمعنا كاملين، اللي تشنا في الملك راه تشنا في عينينا. ملكنا نبغيوه هاكدك من عند الله، محبوب من عند الله، كما بغينا الحسن الثاني الله يرحمه. الناس اللي كانوا ضد الحسن الثاني وكانوا كيعتقدوا على انه كذا وكذا، اليوم نادمين على كل ما كانوا يريدون، على كل نواياهم القديمة، وراهم كيكفروا عن السيئات ديالهم، وراهم كيساهموا دابا وكيربيوا ولادهم على حب الوطن وحب الملكية. الملكية يا خويا، الملكية، الله يدوم علينا الملكية. اي الله يدوم علينا. شوف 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 شوف، هات هات، عادي عادي، هات عادي عادي عادي، شوف هات كل شيء، هات الزناقي في الدروبه لداخل نقينا، لداخل، هذا راه لداخل ماشي الواجهة ولا شي حاجة. انا كناخذ raccourci، داخل الدنيا propre. شو les touristes اللي كينزلوا 4 5 ديال الكيران في كل الاخر، الدنيا راه عامرة. المغرب دار واحد الفائض ديال 50% في الربع الثالث هذا ديال 2023، غتكون واحد النتيجة غتصفى عليا كاع اعداء المغرب في ال bilan touristique. الملايين غتدخل المغرب ديال le tourisme. اي واحد السيارات، ولكن هذه والله ما عندهمش هما هاد فيات 500 décapotable، فيها toit ouvrant، plutôt toit ouvrant ما عندهمش، عندهم دوك القدام ديال هادي راه nouveau modèle. هادي عندهم هذيك الفيات 500 اللي فيها ال vis de levier de vitesse. شوف السيارات غير مشتين في كل قنت. قال لك المغاربة فقراء هذا. نوض تخدم، no غاد تكون عندك power. هايك power if you want a power climb till the top of the tower si tu veux la puissance. طلع حتى الراس ديال la tour. If you want a power, climb up to go up to the top of the tower, the highest tower. الصراحة العقلية المغربية تبارك الله تبارك الله وما شاء الله، العقلية المغربية راه ما كاينش بحالها. Y a pas comme les esprits ouverts des Marocains. والله العظيم، والله العظيم كندوي معاكم من نيتي بالله. على اين ندوزو من هنايا parce que غادي ندوز نيت نقضي شي غرض عند مول التليفونات. ندوزكم على شارع محمد الخامس. هذا شارع محمد الخامس، Belvédère bien sûr، Belvédère، commune de Roches Noires، جماعة l'arrondissement ديال الصخور السوداء. ها هي هادي l'architecture ديالها. انا في كازابلانكا، اللي ما يعرفش جماعة l'arrondissement الصخور السوداء جي يدخلها. معلمة معمارية من طراز الأندلسي، خطير خطير جدا، تعجبكم بزاف. كنشكركم كاملين اللي تفاعلتوا معنا، وانتم اللي نجحتوا هاد ال live، انتم اللي نجحتوه. Bien sûr التفاعل هو اللي كيخليني نطولو. اللي جاتو يعرفني انني خصني نخلي كلشي يشوف وكلشي نتجاوب معاه. شكرا لكم كاملين. ايوا نتمنى ما يحيدوش، الا حيدو راني كنشارجيه في الكاميرا en même temps، راني كنديرو في، راني مفيكسي دابا ال portable من الجهة الاخرى يسجل جميع اللحظات باش الا ما تامبريماش، الا ما ديفيزاش نديفيزي هنايا غير مباشر. هذا شارع محمد الخامس. هذا هاد الطوموبيلات عندنا في المغرب غير الفتيات. ها انت الا صورتك نصور لك بنيه، ها انت شتي، ها انت une femme une fille كيركبوا فيهم العيالات. نهار شفنا الجغوله les géants دناصره تماك عندهم راكبين فوق هاد. Live is life. احسن حاجة هي دير live باش حتى واحد personne n'ouvre son bec. ها انا اين راني كنسجل فيه، الا ما دوزوش الا قطعوه ولا شي حاجة راني غادي نبيبلييه من الكاميرا، نبيبليه في ال compte. تبارك الله عليكم، وشكرا لكل من ساهم في هذا ال live وكل من عبر عن رأيه في هذا ال live. نشكركم. Ah ouais, il faut remercier, hein. On vous remercie, hein. Thank you, muchas gracias. Thank you. الحياة في المغرب، الحياة في الدار البيضاء. ها؟ والله العظيم إلى الخوار الخوار أخاي. الدار البيضاء، ويلي ويلي الدار البيضاء. ها أنت كيقول لك أزمة ديال الغاز، ها أنت البوطة غير مسدفة هي ديك، شتيها هيك البوطة، جيبوها حتى للدار، ها شتيها حتى للدار، حتى للدار يوصلوها لك، ها أنت خفيفة moderne صافي، وحداها ها أنت، ها أنت كريريس، ها أنت جميع الفواكه. ها تحية للمغاربة اللي كيعملوا بدون كلل وملل. Don't let me down, don't let me down. Yesterday all my troubles. كاين اللي عنده ذكريات مع les Beatles، la génération 60 70. It's been a hard day's night. And I be working like a dog. It's been a hardest nights. I know you're sleeping like a log. But when I get home to you, I find something that you do. It makes me feel alright. It makes me feel alright. You know I work all days to get your money to buy your things. But when I get home to you, I find the thing that you do. It makes. Eh oui. ها؟ قال لك واحد كيدير في commentaire، قال لك الجزائريين علموك تغني وعلموك. انا راه ماشي مغني، ها قدور الحاس القدور، انا مقصر. ها وليدي، ها وليدي، ها وليدي، ها وليدي، اللي عندك شي خالتك ولا عمتك روح تشوفها، روح. انا نوقفو هنا ولا نديرو هنا، نشوفو هنا كان شي بلاصة فين نقاريو هنا، ندخلو للكارفور، من بعد ندوزو la banque. على اي راه جاتني مكالمة. شكرا لكم، شكرا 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 شكرا، à la prochaine ان شاء الله.